الو الو معلم، انا ميماتي. كيف وضعكم ميماتي؟ منيح معلم، في شي جديد؟ في يا ميماتي، بعثت لكم شغلات طيبة مع حسني. شو يلي بعته معلم؟ اكل وما اكل هيك شيء. معلم اتركك من الاكل هلا، شو بدنا نعمل بالاكل؟ ميماتي كل الاكل بيمشي الحال. انت ليش معلق على شغلة الاكل من الصبح؟ ميماتي شو بدنا نحكي كل شيء على التليفون؟ لا تقول كل شيء معلم، انت اعطيني قص بفهم عليك. واضحة ميماتي، واضحة فهم. معلم انت صاير معك شيء؟ صوتك كأنه متوتر. يا سيدي رايح اقابل رئيس الحكومة. ماشي معلم، هذا هو القص، فهمتها؟ والله انت ما فهمت شيء يا ميماتي، خلص كلكم بتاكلوا من الاكل. بشرب حليبي اذا بدك. ميماتي اعمل اللي بدك اياه.